ستوري تيل تقدم كتالوج الكتب الصوتية، السر الذي يمكنك أن تخبره للآخرين. من أنا؟ أنا مثلك، شخص يواجه تحديات مختلفة في حياته كل يوم. بالطبع تدرك هذا لأنك مثلي تواجه نفس الأمور: الدراسة والعمل ورعاية الأبناء والحياة الاجتماعية وغيرها الكثير من الأمور التي حتماً نتشارك في عملها يومياً وننسى أن نجد المتعة والسعادة بينما نقوم بها. لكني وجدت كنزاً وقررت أن أشاركه معك. كنزاً ساعدني في أن أقوم بالعديد من الأشياء بشكل أفضل، والأهم أنه أضاف لحياتي نكهات جديدة غيرت الكثير من طعم كل شيء وجعلته أكثر راحة ومتعة. وهذا الكنز هو الكتب الصوتية. اعتدت قراءة الكتب والروايات ومشاهدة الأفلام والمسلسلات والأفلام الوثائقية. تعطيك القراءة مساحة أكبر للتفكير في الكلام وإعمال عقلك وخيالك في المكتوب، بينما المحتوى المرئي يعطيك تصوراً أكثر دقة لأغلب الأمور، مثل أشكال الشخصيات والأماكن في الأفلام أو طريقة تنفيذ بعض الأمور بدقة متناهية في المحتويات التعليمية. ويعطيك أيضاً راحة أثناء المشاهدة، فلا تحتاج إلى بذل مجهود مثل الذي تحتاجه أثناء القراءة. المحتوى المسموع يجمع بين جميع المزايا، فهو يعطيك مساحات للتفكير والخيال مثل القراءة، لكنه أيضاً يعطيك جانباً من الدقة في إيصال المشاعر وفي إيقاع الكلمات وإحساسها، وفي الوقت نفسه يعطيك راحة أكبر في استهلاك المحتوى عن القراءة. ونرى الكثير من منصات التواصل الاجتماعي التي توفر خدمات لإرسال الرسائل والمحتوى بشكل مسموع، حيث يكون أسهل في الإرسال ويكون الاستقبال مريحاً وأكثر دقة. قبل أن نتابع الحديث عن الكتب الصوتية، سأخبرك بما أفعله لأزيح الضغط العصبي والتوتر من حياتي. أختار وقتاً أجلس فيه وحيداً وأقوم بخفض الإضاءة وأطلق عطراً منعشاً في الهواء، ثم أجلس أحتسي مشروبي المفضل برفقة أحد الكتب الصوتية. دوماً أتخيل الأمر وكأن الكتاب الصوتي هو استحضار لروح الكاتب، حيث أجلس معه فيخبرني بحكايته وما يود قوله وإيصاله لي. وأتخيل صوت القارئ هو الوسيط الروحي بيننا الذي ينقل لي هذه الرسالة والمعرفة. أفعل هذه الجلسات بشكل منتظم ودوما أشعر بعدها بإحساس أفضل، لأني أنجزت كتابا ما أو أحد الفصول واستمتعت بصحبة القارئ، كما أشعر أنه يأخذ المشاعر السلبية مني ويبدلها بمشاعر ومعلومات أكثر إيجابية. سأخبرك سرا، لكن رجاء لا تخبر به أحدا. أنا أستمع إلى الكتب الصوتية في وقت العمل. لو عرف مديري بهذا الأمر ربما يتضايق ويظن أني لا أركز كثيرا في العمل، لكن الحقيقة أنا أفعل هذا فقط مع الأعمال الروتينية التي لا تحتاج إلى الكثير من التفكير والتحليل، فتلك الكتب تسليني بينما أقوم بتكرار نفس العمل الممل، وهو ما يجعل العمل أكثر متعة، فأقوم بإنجازه في وقت أقل. تعد أهم مميزات الكتب الصوتية أنها تجعل الوقت ممتعاً أكثر، خاصة عندما يتعلق الأمر بالتنقل والمواصلات. ففي الزحام تعينني الكتب الصوتية على ألا أفقد عقلي، تكون حساً من المنطق يهدئك في لحظات يكون رصيد صبرك على وشك أن ينفد. ومع الوقت أصبحت أحب القيادة أكثر ولا أجدها أمراً مملاً رغم الزحام، بل أحضرت العطر الخاص بي ووضعته في السيارة، وأصبحت أحصل على وقتي الخاص الممتع داخلها وأنا منعزل تماماً عما حولي في العالم، خاصة مع الحكايات الممتلئة بالتشويق والإثارة. فدوما أكون متلهفاً كي أعرف إن كان المحبان سيترك كل منهما الآخر أم سيصلان إلى وسيلة حكيمة لحل الأمور بينهما، أو عندما تنجح الحكاية في مفاجأتك بشخصية القاتل الذي يكون آخر شخص تتوقع أن يكون هو مرتكب الجريمة. وعندما أركب المواصلات العامة
يكون الاستماع إلى الكتب الصوتية طريقة عظيمة لتمضية الوقت، فهي منيعة ومقاومة لاهتزاز المركبات المختلفة، هذا الاهتزاز الذي قد يتعب عينيك إن حاولت القراءة، كما أنها تعزلك عن الضوضاء من حولك وتجعلك تنتقل إلى عالم آخر حيث تدور الأحداث. لكن إن فعلت هذا، أنصحك بالانتباه إلى المحطة التي ترغب بالنزول فيها، فقد تفوتك إن اندمجت كثيرا مع الكتاب. الأمر نفسه عندما أزاول الرياضة، تكون الكتب الصوتية رفيقا مميزا يشاركني الوقت ويبعد عني الملل، خاصة مع تمارين المشي والجري في الأماكن المغلقة والنوادي التي لا تحتاج فيها للانتباه للمرة والسيارات، وفي الصالات الرياضية التي تعتمد على تمارين متكررة من نفس الحركات. وأكثر ما يسعدني في هذا هو فكرة إمكانية تدريب العقل والجسد في الوقت نفسه. أنا وزوجتي نتشارك في الأعمال المنزلية، الطهو والتنظيف وترتيب الغرف وغسيل الملابس. بالطبع هي البوس فيما يتعلق بهذه الأمور، لكني أحاول مساعدتها وتقديم الدعم. والكتب الصوتية أثبتت جدارتها أثناء تحضير الطعام على وجه الخصوص، فزوجتي تحب دوما أن تستمع للحكايات بينما تطهو، فهي تسليها كثيرا. أما أنا فأحب أن أستمع للكتب الصوتية بينما أستخدم المكنسة الكهربائية. والمميز في الأمر هنا أن الكتب الصوتية تقيني من ضوضاء المكنسة وتجعل الأمر أكثر متعة. وتعد أفضل اللحظات المتعلقة بالكتب الصوتية هي عندما نقرر أن نختار شيئا نسمعه معا، وننزع سماعات الأذن من الهاتف ونجعل القارئ يقول ما لديه. يكون وقتا ممتعا نقضيه سويا، خاصة لو كنا نتناول القهوة مع بعض الكعك. والتجربة الأفضل عندما نستمع إلى الكتب الصوتية مع الأطفال. هناك الكثير من الحكايات الممتعة التي يتعلق بها الأطفال كثيرا بمراحلهم العمرية المختلفة، وأكون سعيدا بمناقشة الحكايات معهم ومعرفة رأيهم فيها. أظن أن هذا ينمي كثيرا إدراكهم ويحسن من لغتهم العربية الفصحى، بالإضافة إلى الكتب الصوتية الأجنبية المخصصة للأطفال التي تساعدهم في تعلم اللغات. في الحقيقة حتى الكبار منهم يمكنهم أن يتقنوا مهارات الاستماع للغات الأجنبية من خلال الكتب الصوتية. فكي أتقن اللغة الإنجليزية أقوم أحيانا بسماع الكتب الإنجليزية بينما أقرأ نص الكتاب في الوقت نفسه. حكت لي زوجتي أن صديقتها أعجبت كثيرا بالكتب الصوتية، لدرجة أنها صارت تستمع إليها بينما تقوم بوضع الماسك الذي تستخدمه للعناية بالبشرة، وتحتاج أن تبقيه فوق وجهها لفترة من الزمن، وأنها باتت تنصح كل صديقاتها كي يجربن الأمر نفسه، بل وأصبحت تعقد جلسات مع صديقاتها ليستمعن إلى الكتب سويا بينما يعتنين بأنفسهن. وتعد الكتب الصوتية من الطرق الرائعة للمساعدة على النوم، فهي تهيئ عقلك وجسدك للوصول إلى مرحلة رائعة من الاسترخاء. والرائع في تطبيقات الكتب الصوتية استخدامهم لخاصية المؤقت، فهي تجعلك تتمكن من ضبط التطبيق للتوقف تلقائيا بعد المدة التي تختارها. ومؤخرا صرت أستخدمه كثيرا لمحاربة الأرق. حسنا، لنلخص ما قلناه سريعا ونقوم بتحليله. الكتب الصوتية تساعدك على الاستمتاع بالأوقات مع الحكايات المذهلة والمسلية، وتساعدك في قضاء وقت فراغك. إدارة الوقت الخاص بك على الشكل الأمثل والاستفادة من الوقت الضائع في الزحام والأنشطة المملة. المساعدة على الاسترخاء ومواجهة الضغط العصبي والقلق والتوتر والأرق. مشاركة الآخرين في الاستماع إلى الكتب وتبادل الآراء حولها. تنمية قدراتك في اللغات الأجنبية وتنمية الأطفال وإكسابهم المعرفة في صورة ممتعة وضبط لغتهم العربية. والأمر الأهم أن الكتب الصوتية تعتبر وسيلة مريحة لاكتساب المعرفة المثمرة. الشخص العادي على مستوى العالم يقرأ في حدود كتاب أو 2 في العام بالكامل،
لكن أغلب المديرين التنفيذيين الناجحين يقرؤون بمعدل من 4 إلى 5 كتب في الشهر الواحد. بيل غيتس على سبيل المثال يقرأ ما يقارب 50 كتاباً كل عام. مارك زوكربيرغ يقرأ على الأقل كتاباً كل أسبوعين، بينما إيلون ماسك فقد تربى على قراءة كتابين في اليوم الواحد. هل يمكنك أن تتخيل هذا؟ فالكتب الصوتية هي حل سحري يساعدك على استهلاك العديد من الكتب التي تترسخ في ذهنك وتمدك بالمعرفة في وقت أقل، لتنمي حياتك في مجالات مختلفة وعديدة. سأخبرك سراً أفعله كي أتأكد من استفادتي من الكتب الصوتية التي أسمعها. فور الانتهاء من الاستماع لأي كتاب أو رواية، أكتب في ورقة بعض الملاحظات عن الكتاب وبعض الأفكار التي استفدتها منه، وربما تعليقاً على بعض الأحداث. هذه الملاحظات تساعدني على الاحتفاظ بالمعرفة والتجربة الممتعة التي قضيتها مع الكتاب لأطول مدة ممكنة. وأجمل ما في الكتب الصوتية أنه يمكنك الاستماع إليها من خلال تطبيقات على الهاتف الجوال، فتيسر عليك تخزينها واستخدامها في أي وقت وفي أي مكان. كما أنها توفر بعض المزايا الممتعة، مثل التحكم في سرعة القراءة والتي تمكنك من إنجاز الكتب في وقت أسرع حسب رغبتك. أو يمكنك تحميل بعض الكتب عند توافر الإنترنت والاستماع إليها بلا إنترنت. تخيل مكتبة عملاقة كبيرة مخزنة في الهاتف داخل جيبك وتصحبها معك في كل مكان. هذا هو السر الذي جعل حياتي تتغير كثيرا للأحسن. أنصحكم أن تجربوه وتبدأوا في إدخال الكتب الصوتية في عاداتكم اليومية المختلفة، وهي ستملأ حياتكم بالكثير من المتعة والمعرفة والراحة.